بسم الله الرحمن الرحيم. عيد مديسما أزول في اللون. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير وانتم كتشوفوا هذا الفلوق ديال اليوم. ان شاء الله خرجنا نديروا واحد الخرجه خفيفه ظريفه انا واختي وخويا ومعنا بنت خالي راديه. جينا نفطروا في البحر. ايوا صافي نديروا معكم نديروا معكم فلوق اليوم ان شاء الله. كنتمنى ينال اعجابكم وخليكم معايا حتى الاخير ديال لا فيديو ان شاء الله، وفرجه ممتعه. يلا نجربوا هذه. يلا شرينا جوج كيسان، جوج قراي، حنا جوج كيسان صافي. علي بني حلويات. علي بنينا بني سخون حلويات. علي بني سخون حلويات. ثورة. علي بني سخون حلويات. راديا هزي قولي غتسناي تموت وين اش غنصايبني خبز في القشر تاع الزيتون هذا يسير هيدي الزيتون.
دخلتي في الصندالة. طلعوا فوق يزران. فوق يزران ما شفتهاش. اللي اشترك الله يدخلوا جينا اللي بيشترك ما عرفتش نقول باي.
تتشرب. تشارو المهم ها هو دير التصويره الا كانت المهم ما علينا. كتاخذوا التشاروس راه كيتباعوا هنا في لاكورت ياك. هذه 250 غرام كتاخذوها ب 20 درهم، وكتاخذوا 10 سنتيلات ديال الحليب ب 5 دراهم. الشوكولا ديال هذا الشوكولا 5 دراهم، الا 5 بغيتي دراهم. كبير شويه ب 10 كبيره ب دراهم. 10 دراهم، ولكن من الاحسن خذوا غير 5 دراهم راه غتكفيكم. غادي 10 دراهم هذه غتشيط. غادي تغمسوا فيه. هذه بغيتو بالسكر بغيتو بلا سكر. أو نو. كيف جاك محمد؟ حطوا لايك وسبسكرايب وفعلوا جرس التنبيهات باش يوصلكم كل جديد ومعلومه. لايك ما تضربش فيه الضوء. يلا تفرجوا في داكشي اللي فاتكم وكملوا معنا هذا المقطع للاخر. والناس شكرا للناس اللي وصلوا لهذه اللحظه، وباي باي. اجي كنمشي دير الجهه.